السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2025. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة لبرنامج اليوم هي النشرة المتعلقة بأرقام الفائزين المعنيين بالمقابلات عما قريب، ونؤكد على الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025، ولديهم التساؤل عن متى تبدأ إصدار أرقامهم في النشرات الشهرية. نؤكد بأن النشرة الأولى التي تخصكم صدرت يعني قبل أيام قليلة، وهي تحمل الأرقام التي هي معنية بالمواعيد إن شاء الله في شهر أكتوبر المقبل. إذا بالنسبة للنشرة الأولى التي صدرت عبر الموقع التابع لوزارة الخارجية الأمريكية، وإن شاء الله سوف أضع لكم رابط موقع اتباع النشرات الشهرية فيزا بولتان، والمتعلق بالكاس نمبر الذي يتعلق بفوز الفائزين بالقرعة الأمريكية. وهنا للتأكيد هذه النشرة هي كبداية لإجراءات استقبال المقابلات التي تخص فائزو الديفي 25 والذين أرسلوا استمارة الدأس سابقا إلى مركز كازاسي، وبالطبع هم ينتظرون التوصل برسالة الموعد والمقابلة. وسبق أننا وضحنا بأن رسالة الموعد والمقابلة تسبقها أولا إصدار النشرات الشهرية، وهذه النشرات عندما تصدر فيها أرقام الفائزين، الأرقام تؤشر بأن المعني برقمه في النشرة الشهرية هو إن شاء الله معني بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة سواء عن قرب أو عن بعد. ونؤكد عندما تدرس استمارة الدأس التي تخص الفائزين لدى كاساسي، من بعد هذه الدراسة تتبعها كما وضحنا الأرقام المعنية بالفائزين الذين سوف يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة، وكما أكدنا سواء عن قرب أو عن بعد. وللتأكيد ما بعد إصدار أرقام الفائزين في النشرات الشهرية سوف يطرح التساؤل متى ممكن أننا نتوصل برسالة الموعد والمقابلة. ممكن البعض منكم يتوصل بها بعد أسابيع قليلة، ممكن البعض منكم بعد شهرين أو 3 أشهر على حسب الظروف المتعلقة بالملف الذي يخص كل فائز منكم يعنيه الأمر، والذي سبق أنه أرسل استمارة الدأس لدى كاساسي بالولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد بأننا سوف نتابع معكم خطوات وحلقات إصدار النشرات التي تصدر شهريا عبر القناة، لكي نبين لكم كل ما هو مهم عن الشرح والتحليل المفصل الذي يعني كل نشرة شهرية التي تصدر في وقتها. وهذا وعدي لكم لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم، هل أرقامكم صدرت في النشرة الشهرية بنعم أو لا. نبدأ أولا بالنشرة التي تتعلق بقارة إفريقيا والرقم الذي صدر لهذه القارة. هنا النشرة الأولى لشهر أكتوبر والتي تخص أرقام فائزو قارة إفريقيا، الرقم الذي صدر لها وهو 15,000 باستثناء المغرب والجزائر ومصر. هؤلاء البلدان رغم أنهم ينتسبون لقارة إفريقيا، فما على فائزو المغرب والجزائر ومصر إلا أن ينظروا إلى الأرقام التي تتعلق ببلدانهم فقط، بدون أنه ينظروا إلى الرقم الذي صدر
على العموم لقارة إفريقيا. إذن بالنسبة للمغرب الرقم الذي صدر لفائزوه في النشرة الأولى نشرة أكتوبر هو 8250. ننتقل إلى الجزائر. الرقم الذي صدر لفائزو الجزائر كنشرة أولى لشهر أكتوبر هو 6500. ننتقل إلى مصر. الرقم الذي صدر لفائزو مصر للنشرة الأولى لشهر أكتوبر هو 8250. إذن هنا نلاحظ بأن المغرب ومصر الأرقام التي صدرت لفائزها هي متشابهة، أي أن الرقم الذي صدر لفائز مصر هو نفسه الذي صدر لفائز المغرب. وأما بالنسبة للجزائر فالرقم الذي صدر لفائزوه في النشرة أقل. المهم على العموم هذه كبداية لنشرة أولى أي نشرة أكتوبر، ولا زالت النشرات سوف تصدر مستقبلا متتابعة شهريا. ونؤكد بأن الأرقام سوف تبدأ في تصاعد، لأنه دائما في قانون القرعة العشوائية الأمريكية النشرة الأولى دائما تبدأ بالأرقام الصغيرة وتستمر النشرات مسترسلة بالصعود شهريا درجة شهريا. لهذا يجب على الفائزين أن يتابعوا شهريا النشرات التي تعنى بأرقامهم. وهنا نؤكد على الكاس نمبر الذي يعنى بالفوز بالقرعة الأمريكية، هذا هو الذي يتابع به الفائز المراحل المستقبلية للإجراءات التي تتبع ما بعد الفوز، سواء النشرات الشهرية وما يأتي بعدها من تفاصيل مهمة تتبع إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم، وهي التوصل برسالة الموعد والمقابلة. بالطبع هذا كله ما بعد إصدار النشرات التي نقوم بتحليلها وتفصيلها لكم عبر القناة. المهم نؤكد بالنسبة لقارة إفريقيا المغرب ومصر والجزائر كل من رقمه أقل أو رقمه هو نفسه الصادر في النشرة الشهرية فهؤلاء معنيون بالتوصل بالموعد والمقابلة. أما الذين أرقامهم تفوق الأرقام الصادرة في النشرة الأولى لفائز DV 25 لنشرة أكتوبر فما عليكم إلا انتظار دوركم في النشرات المقبلة، أي يجب أن تصدر أرقامكم في النشرات المقبلة، وما عليكم إلا الصبر ومتابعة النشرات الشهرية. إذن أكدنا كل من أرقامهم سواء ينتسب لقارة إفريقيا أي أنه من السودان وإلى غير ذلك من بلدان إفريقيا، وكذلك الإخوة الذين هم من المغرب ومصر والجزائر كل من أرقامهم تقل عن الأرقام التي وضحنا لكم في النشرة الأولى لشهر أكتوبر، فهنا أنتم معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة سواء عن قرب أو عن بعد. وكذلك الذين أرقامهم هي نفسها الأرقام التي صدرت في النشرة الشهرية لأكتوبر فأنتم كذلك معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة. أما الذين أرقامهم تفوق الأرقام التي ذكرنا في البرنامج فلازم أن تنتظروا وتصبروا ريثما يحين الدور عليكم وتصدر أرقامكم في النشرات المقبلة، وإن شاء الله كذلك ممكن أنكم أنتم معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة مستقبلا. وبالطبع المؤشر الذي يوضح لنا بأن الفائز سوف يتوصل برسالة الموعد والمقابلة مستقبلا قريبا أو بعدا، فالرقم الذي يصدر هذا هو الذي يؤشر بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة. أما الذي لا زال رقمه لم يصدر في النشرة فما عليه إلا أن ينتظر دوره ريثما يصدر أو تصدر أرقامهم في النشرة الشهرية مستقبلا. ننتقل إلى قارة آسيا. الرقم الذي صدر في النشرة الأولى لفائز آسيا وهو 3000 باستثناء إيران ونيبال. إيران الرقم الذي صدر لفائزها للنشرة الأولى هو 2950. أما بالنسبة لفائز نيبال الرقم الذي صدر لهم في النشرة الأولى لأكتوبر هو 2950. إذا نؤكد نفس الشيء كل من يعنيهم رقمهم في النشرة
الشهرية وهو ينتسب لقارة آسيا ورقمه أقل من الأرقام الصادرة لشهر أكتوبر، فأنتم معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة. وفي حالة أن أرقامكم هي نفسها الثابتة في النشرة، فأنتم كذلك إن شاء الله معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة، سواء عن قرب أو عن بعد. ونؤكد كذلك بالنسبة للفائزين الذين ينتسبون لآسيا، إيران والنيبال، في حالة أرقامكم تفوق يعني الأرقام التي ذكرنا ووضحنا لكم في البرنامج، فما عليكم إلا انتظار دوركم يعني في المستقبل القريب، أي تنتظروا النشرات المقبلة ريثما تصدر يعني أرقام جديدة تتعلق بفائز الديفي 25. ونؤكد بأن إيران ونيبال الأرقام هي تتشابه، وعلى فائز البلدين ينظرون فقط إلى أرقامهم التي صدرت لبلدانهم في النشرة، لا ينظرون إلى قارة آسيا، بل ينظرون إلى الرقم الذي صدر لبلدهم فقط. ننتقل إلى قارة أوروبا. الرقم الذي صدر لفائز أوروبا للنشرة الأولى لشهر أكتوبر هنا هو 6000 باستثناء روسيا. الرقم الذي صدر لها وهو 5950. أما بالنسبة لأوزبكستان الرقم الذي صدر لفائزها هو 4900. إذا نفس الشيء بالنسبة لفائز أوروبا، في حالة أن أرقامكم تقل عن الأرقام التي وضحنا لكم في النشرة الشهرية، أو أرقامكم هي نفسها التي هي صادرة في النشرة، فأنتم معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة سواء عن قرب أو عن بعد. أما الذين أرقامهم تفوق الأرقام التي وضحنا في البرنامج، فما عليكم إلا انتظار النشرات التي سوف تصدر مستقبلا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة لكي ننتقل إلى قارة أمريكا الشمالية وجزر البهاما. الرقم الذي صدر لفائزها هو 2. إذا كل من ينتسب لأمريكا الشمالية وجزر البهاما وأرقامكم تقل عن الأرقام أو الرقم الذي ذكرنا لكم، فأنتم معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة سواء عن قرب أو عن بعد. وفي حالة أن الرقم الذي يخصكم فوق الرقم الذي اتضح لنا في النشرة الأولى، فأنتم غير معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة، وما عليكم إلا انتظار النشرات المقبلة. ننتقل إلى أوتيانوسيا. الرقم الذي صدر لفائزها وهو 500. ننتقل إلى قارة أمريكا الجنوبية ومنطقة البحر الكاريبي. الرقم الذي صدر لفائزها وهو 825. إذا هنا سواء أوتيانوسيا وأمريكا الجنوبية ومنطقة البحر الكاريبي، كل من أرقامهم تقل عن الأرقام التي ذكرنا في النشرة الأولى أي لشهر أكتوبر، فأنتم معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة. وفي حالة أن أرقامكم فوق من الأرقام التي ذكرنا في النشرة الشهرية، فما عليكم إلا انتظار يعني النشرات المقبلة. إذا هنا وضحنا لكم نقاط مهمة ممكن أنه يطرح فيها التساؤل عن الأرقام التي هي معنية بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة. وضحنا لكم جميع القارات ووضحنا لكم جميع الأرقام التي صدرت في نشرة أكتوبر أي النشرة الأولى. إذا هنا نؤكد بالنسبة لوزارة الخارجية الأمريكية دائما عندما تقوم بإصدار أرقام تتعلق بالفائزين، بالطبع هي تقوم بإصدار رقم واحد في النشرة الشهرية، ولا يمكن أنها تضع جميع يعني أرقام الفائزين بالقرعة الأمريكية أو الكيس نمبر الذي يتعلق بالفائزين. مثلا سوف أضرب لكم مثلا، نضع مثلا رقم 4. إذا عندما تضع وزارة الخارجية الأمريكية الرقم 4، لازم على الفائز ينظر هل رقمه هو 3 أو 2 أو 1. في حالة أن رقمه 3 أو 2 أو 1 فهو معني بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة. أما في حالة مثلا رقمه 5 أو 6 أو 7،
فلازم أنه ينتظر رقمه يصدر في النشرات المقبلة. هذا كمثال فقط، وبالطبع اللائحة طويلة، وهنا وضحت لكم فقط للتقريب لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما هو الذي سوف يتبعكم مستقبلا في النشرات التي تتعلق بالفائزين بالقرعة الأمريكية، والذين هم معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة في حالة إصدار أرقامهم في النشرات الشهرية. وبالطبع دائما نؤكد بأن الكاس نمبر الذي يخص الفائز إن صدر في النشرة فهو إن شاء الله مستقبلا معني بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة، سواء عن بعد أو عن قرب. وللتأكيد من جديد، ممكن أنك تتوصل برسالة الموعد والمقابلة بعد أسابيع قليلة، بعد أشهر، أو ممكن أنك تتوصل بها ما بعد إصدار رقمك في النشرة بأيام قليلة. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. المهم على العموم، النشرة الأولى المتعلقة بفائز ديفي 25 والأرقام التي بدأت في الصدور هي كبداية، وهؤلاء المعنيون بأرقامهم الصادرة الأولى في شهر يعني أكتوبر. هنا نؤكد بأن إجراءات مقابلتهم ستبدأ عما قريب، لأن النشرة الأولى بالطبع هي لشهر أكتوبر، ونؤكد بأن ما بعد التعرف على الأرقام تتبعها التوصل برسالة الموعد والمقابلة. ونؤكد على كل من يهمهم أو يعنيهم الأمر بأن رسالة الموعد والمقابلة سوف تصلكم في الموقع الذي وجدتم فيه نتيجة الفوز بالقرعة الأمريكية سابقا. ونؤكد بأن رسالة الموعد والمقابلة بعد إصدار رقمكم في النشرة الشهرية لا تتوصلوا بها عبر الإيميل الخاص بكم، فقط عبر موقع نتائج الفوز الذي تعرفتم عليها سابقا. هذا للتأكيد ولكي لا تؤخروا إجراءاتكم ما بعد إصدار أرقامكم في النشرة الشهرية الأولى. ونؤكد بأنه عندما سوف تدخلوا للموقع ممكن أنكم تجدوا رسالة الموعد والمقابلة، وممكن لا، وهذا ليس بالمشكل. ننصح مرة بمرة للدخول إلى الموقع ريثما يتم إيجاد رسالة الموعد أو ترسل لكم رسالة الموعد والمقابلة في وقتها، وسوف تجدوا بأن نتيجة الفوز قد اختفت من مكانها، وتجد مكانها رسالة الموعد والمقابلة. هذا كإجراء استباقي مهم بعد إصدار الكاس نمبر الذي يخصكم في النشرات الشهرية التي تعنى بأرقام الفائزين المعنيين بالمقابلات مستقبلا. ونتمنى لكم جميعا التوفيق، وعليكم أن تتابعوا كل ما هو مهم يعنى بالنشرات الشهرية عبر القناة. هذا بالطبع لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم، وما هي الأشياء التي تتبع ما بعد التوصل إن شاء الله برسالة الموعد والمقابلة. وهذا كله سوف نوضحه لكم كحلقات عبر القناة، ونتمنى أن تكونوا في الموعد. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة بالطبع عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.